الله اكبر. حبيبي انتبه على السؤال، انتبه. أستاذ، والله منتبه لك زين. ابني، انطيتك قلمين، النوب انطيتك قلمين، كم قلم يصير عندك؟ أستاذ، يصير عندي 5. الله اكبر، هم ردينا. حبيبي انتبه انتبه، شوف، انا هسه انطيتك اثنين اقلام، النوب انطيتك اثنين اقلام، كم قلم يصير عندك؟ أستاذ، يصير عندي 5. خلي اعيد صياغة السؤال. شوف، انطيتك مساحتين، النوب انطيتك مساحتين، كم مساحة يصير عندك؟ أستاذ، يصير عندي 4 مساحات. عافية، صحيح ابني. خلينا نرجع للسؤال الأول. انطيتك قلمين وبعدين انطيتك قلمين، كم قلم يصير عندك؟ أستاذ، يصير عندي 5. ليش ابني ليش؟ فهمني، مو راح تموتني. أستاذ، أنت انطيتني 2 والنوب انطيتني 2، صارن 4، وأنا عندي 1، صارن 5. أنت عندك 1، من ألعن أبوك يا أبو لي درسكم.